السلام عليكم ورحمة الله. كيف دايرين البنات؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات نهار ديال الجمعة اللي هو عيد ديال المؤمنين، والصراحة كنفرحوا بهذا النهار هذا، لا من ناحية ديال العبادة ولا من بحال نحنا عندنا اليوم السوق وكنفرحوا بهذا النهار هذا. اليوم ان شاء الله البنات كيف ما كتشوفوا شديت الطريق من بعد ما بدينا الصباح ديالنا. المهم راه ما شديتش ليكم من يعني الصباح ديالي، فقت الصباح كيف اي وحده، توضيت صلينا الفجر، قرينا شوية من القران ما تيسر من القران، صافي فطرنا وشدينا الطريق غادي نمشيو للسوق. وكيف ما كتشوفوا الرحمة ديال سيدي ربي كتنزل، يعني كاين هاد شوية ديال الشتا، يعني الشتا كتنقط شوية، نطلبوا الله الرحمة من عنده يا ربي. وخليكم البنات مع الفيديو غنشارك معكم السوق ديالنا والأثمنة ان شاء الله. ولكن تا شوي تا شوي تا شوي. لا ما جاش اليوم، ما جاش. شوية وهنا البنات شديت لكم لقطات من السوق، والخضره تبارك الله موجودة. الثمن شوية راه هبط، يعني خي الزوميه، البطاطا 60، لفت 60، يعني الخضرة كلها هبطات ل 60 100 الا مطيشه اللي باقا 10 دراهم. وهنا البنات غنصور معكم القصاري، غادا ناخذ قصريات الصراحة. هاد الطيان هذا كيجيب القصاري زوينين وكيصبروا معانا، وثمن اللي هو زوين صراحة، ماشي ما غالياتش بزاف. المهم انا ملي سولت عليهم في بلايص اخرى لقيت انا الاثمنه عندنا هنايا راه هابطة صراحة. المهم انا غنعطيكم الاثمنه ديال القصريات اللي انا خديت، صراحة ثمن زوين ما شاء الله. وضروري انايا كنبغي تكون عندي القصاري في الدار صراحة. وهنا كنصور لكم السوق ملي بدا يخوى شوية، يعني الناس راه قربات كتخرج. هاد القصريه دي كبيرة ديال العجينة وهادو ديال التسقيه. الناس هاد القصريات ديال التسقيه الصراحة خديتهم من الصغيرة حتى الكبيرة. المهم الصغيرة دايرة 15 درهم، والكبيرة او المتوسطة 10 دراهم، والصغيرة كاع 5 دراهم، يعني المجموع 30 درهم. صافي هادشي اللي كاين البنات. وهنا البنات غنشارك معكم التقضيه ديالي والنهار ديال السوق وشنو جبت، داكشي اللي طلبوه مني بعض الاخوات. المهم البنات اللي ما جابش هاد الحلوة الشباكيه من السوق عندنا، يعني عادة اللي ما جابها راه ما جاب والو. وشوية ديال الفاكهة، اللوز والكركاع والتمر، وهذا ضروري. عفوا البنات. وهنا غنشارك معكم التقضيه ديالنا. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهنايا البنات عندي جلبانه خديتها ب 15 درهم، يعني الجلبانه اللي باقا شوية طالعه، ومطيشه دايرة 10 دراهم. اما البنات خيزو داير 5 دراهم، هذا اللفت وداكشي راه غير 3 دراهم، 3 دراهم، يعني اللفت بطاطا داكشي غير 3 دراهم. هادو هما الاثمنه ديال الخضرة، هما هادو. ونتمنى البنات تقبلوا عليا. هادشي اللي كاين البنات اللي بغيت نشارك معكم. النهار ديالنا هو هذا، والنهار ديال السوق وشنو كنجيبو من السوق. والمهم راه كل خير في دارو. وهنا البنات خديت هاد الدجيجات هادو، يعني خديت جوج فرارج بلديين. صراحة البنات الدجاج عندنا رخيص، داير 800 ريال الكيلو، والله الا هابط صراحة، راه فرارجات زوينين. مهم دايرين 800 ريال الكيلو مخيرين. وهنايا البنات غنتشارك معكم هاد الربيعات هادو تا هما باقيين جداد وطريين. مطيشه اللي دايرة 10 دراهم حتى هي تبارك الله راه غليظة ديال شلاضه، يعني كل وحده قداش. والبطاطا باقا جديدة الصراحة وجدات. والبصله انا خديت البصله ديك الكركوبه، واللي بغات البصله خضاريه، المهم خديت انا الكركوبه كتعجبني صراحة. هذه هي التقيديه ديالي، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وغنشارك معكم البنات القصيريات اللي جبتها هما من الصغيرة حتى الكبيرة، يعني 15 درهم، 10 دراهم، 5 دراهم، يعني المجموع 30 درهم. اللي بغات شي قصريه نصيفطها ليها، علاش لا. وهنايا البنات البنان كيعجب الدراري الصغار صراحة، كيعجب بنتي وولدي، جبتو ليهم. وخديت هاد البسباس هذا اللي كيجي حتى هو في الطاجين غزال في هاد الوقت هذا مع الجلبانه. وهنا البنات باقا كنوريكم في القصيريات ديالي. والحلوه الشباكيه ما شاء الله راها معروفة. وهنايا الفاكهة اللوز والكركاع، البنات ما عطيتكمش الاثمنه ديال اللوز والكركاع الصراحة، داير 1600 الكيلو اللوز والكركاع، 1600 الكيلو. وهنايا البنات هاد القصيريه ديال الكسكسو ما شاء الله بالسميده ديال القمح، والله العظيم الا مع الكوجات في الوقت ديالها مع العنب البلدي يعني الزبيب الكحل. والصراحة نتوما معروف علينا البنات، يعني النهار ديال الجمعة اللي ما دارتش الكسكسو راه ما دارت حتى شي حاجة، والله العظيم كتكمل ديك الفرحة ديال الجمعة كتكمل بالكسكسو، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وهنا البنات بعد ما تغدينا وارتاحينا شوية وقديت ديك الخضيره في الثلاجة، مهم غنوضو نمشيو عند واحد المراة مسكينه مريضه غادي نشوفوها لوجه الله. هنايا البنات دخلنا عندها تبارك الله ما شاء الله، شوفوا الطابله كيفاش حطاتها وكيفاش زوقاتها مرت ولدها الله يعطيها الصحة. المهم دارت هاد عمرات هاد البريردات ديال الاتايس المسوس والحلو، صوبات البغرير والملويه البنات ما نقولش لكم عليه كيداير، والله العظيم الا مقرمل ما تسخيش تشبعي منه، طيب بالزبده بلديه والفاكهه والحلوه والزبده بلديه الزيت البلدية، اللهم اديمها نعمه والله يخلينا ديما مجموعين. واللي كتمنى شي حاجة الله يعطيها لها في هذا النهار ديال الجمعة يا ربي. والبنات ما تنسونيش من ال like وال commentaire، وكنبغيكم.